بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي الطلاب، أرحب بكم من قسم الرياضيات بالبرنامج التأسيسي بجامعة قطر. سوف أقدم لكم مجموعة من الأمثلة الخاصة بتحليل المقادير الجبرية اللي هي Factoring البولينوميالز. وحقيقة سوف أبدأ بالنوع الأول من التحليل اللي هو بعنوان Factoring out common factors. Factoring out common factors اللي هو معناها التحليل بأخذ العامل أو بسحب العامل المشترك أو العوامل المشتركة. هبدأ بهذا المثال حقيقة example factor completely relative to the integers. المقصود بفاكتور completely اللي هو حلل بشكل كامل relative to the integers بالنسبة للعوامل الصحيحة أو الأعداد الصحيحة. 18x cubed plus 24x squared. في بداية الخطوة الأولى اللي أنا حقيقة لازم أسويها هنا، لازم أوجد الجي سي اف اللي هو الجريتست كومن فاكتور. جي سي اف هو اختصار للجريتست كومن فاكتور لل 18 and 24، للعددين 18 و 24. وحقيقة أفضل طريقة لإيجاد الجي سي اف أو الجريتست كومن فاكتور لل 18 وال 24 هو بإيجاد البرايم فاكتورايزيشن for 18 and the prime factorization for 24. إيجاد العوامل الأولية لل 18 وال 24، وذلك عن طريق تحليل العددين. فأنا حقيقة راح أبدأ هنا الآن بتحليل العددين. هبدأ هنا بجانب الصفحة، حكتب ال 18 وهعمل خط، وبدي أبدأ أحلل الآن ال 18. ال 18 حقيقة even number، هو عدد زوجي. إذا هو يقبل القسمة على 2. So 18 it's divisible by 2, so we divided by 2. 18 divided by 2 will give us 9. 9 divided by 3 will give us 3. And 3 divided by 3 will give us 1. بنيجي بنلاحظ هنا أن أنا الأعداد اللي استخدمتها هنا اللي قسمت عليها هي فقط من الأعداد الأولية اللي هي البرايم نمبرز. برايم نمبرز اللي هي الأعداد الأولية اللي هي 2 و 3 و 5 و 7 و 11 إلى آخره. أنا هنا بستخدم فقط الأعداد الأولية عشان يظهر عندي البرايم فاكتورايزيشن اللي هي عوامل أولية. كذلك نفس الشيء راح أسويه مع ال 24. Even number, so it's divided by 2 will give us 12. Divided by 2 will give us 6. 6 divided by 2 will give us 3. And 3 divided by 3 will give us 1. وبنلاحظ هنا أيضا استخدمت فقط أنا العوامل الأولية. الآن لإيجاد حقيقة ال greatest common factor أو العامل المشترك الأكبر بين ال 24 وال 18، بنلاحظ هنا بكل سهولة أن أنا عندي ال 2 هنا، بنلاحظ هيها common factor، وعندي كمان ال 3 هنا كمان في common factor. فإذا أصبح عندي أنا هنا 2 وال 3 هما common factors، بنضربهم في بعض multiplied 2 and 3. إيش بيعطينا ضربهم 2 times 3؟ بيعطينا 6. فبنيجي هنا بنكتب 6. إذا الآن أنا أوجدت ال greatest common factor بين ال 18 وال 24 اللي هو 6. الآن إيجاد ال greatest common factor between ال x cubed and ال x square سهل جدا حقيقة بالنسبة لل variables اللي هي المتغيرات، اللي هو بأخذ أصغر power. يعني أنا عندي هنا x cubed و x square، بنأخذ ال x squared. لو فرضا كان عندي x cubed و x power 5 نأخذ x cubed اللي هي طبعا أصغر power. and open parenthesis، وبنفتح حقيقة هنا open parenthesis، بنفتح قوس. بعد ما نوجد الجي سي اف، هذا اسمه، هذا بنسميه، هذا هيك يسمى جي سي اف اللي هو greatest common factor. أول ما نوجد ال greatest common factor وبعد ما نفتح القوس بنيجي بناخذ ال first term الحد الأول divide ال first term by 6x squared by الجي سي اف. بنقسم الحد الأول على الجي سي اف اللي احنا أوجدناه اللي هو 6x squared. فبنقول هنا 18 divided by 6 will give us 3. and x cubed divided by x squared will give us x. هنا طبعا أنا عندي positive وهنا positive، إذا هنا حيكون عندي positive لأنه positive divided by positive will give us positive. تنتبهوا على الإشارات، إشارات مهمة جدا. عندي الآن كمان بدي أقسم هنا ال second term over divided by ال 6x squared. فهقول 24 divided by 6 will give us 4. and x squared divided by x squared 1. خلاص بروحوا مع بعض close the parentheses.
عشان تتأكد حقيقة إذا أنت حلك صح ولا لا، للتأكد من الحل إذا هو صح أم لا، هنا we distribute بنوزع 6x squared على القوس. 6x squared multiply by 3x will give us 18x cubed. 6 times 3 18 و x squared times x cubed plus 6 times 4 24x squared. فبيجي بنلاحظ لو رجعنا وزعنا احنا الجي سي اف على القوس بيعطينا نفس المقدار الجبري. الآن هذا مثال آخر عن تحليل بأخذ العامل المشترك اللي هو الفاكتورينج اوت كومن فاكتور. عندي أنا حدين حقيقة هنا اللي هو minus 15a power 5 b power 4 minus 5a squared b. بنلاحظ أن أنا عندي هنا الإشارة كمان ممكن أخذها ساينز عامل مشترك. وطبعا بدي أحلل زي ما أخذنا بالمثال سابقا أنه إيجاد البرايم فاكتورايزيشن للأعداد إن أمكن. منها بنقدر نحصل على الجريتست كومن فاكتور بالنسبة للعددين. إذا أول شيء أنا هنا راح أكتب الماينس كومن فاكتور، وهاجي هنا حقيقة على جنب عشان بدي أحلل الأعداد. هنا هاي ال 15 ال 15 طبعا هنا divided by 5 will give us 3، وهنا طبعا 3 divided by 3 will give us 1. وبنلاحظ هنا أن أنا استخدمت فقط البرايم نمبرز الأعداد الأولية فقط. نفس الشيء بدي أحلل حقيقة الفايف اللي هي هذه الفايف هي أساسا برايم نمبرز، فإذا هو لا يقبل القسمة إلا على نفسه. 5 divided by 5 will give us 1. بنيجي بنلاحظ إنه هذه هي العوامل الأولية للعددين اللي هو ال 15 وال 5. إيش في مشترك بينهم حقيقة؟ المشترك بينهم عندي فقط هو ال 5 هو العامل المشترك، فباجي بكتب هنا ال 5 common factor. بالنسبة للفيربلز اللي هي الأحرف ال a power 5 و a power 2، الباور الأقل نأخذ الباور الأقل اللي هو a power 2 common factor. وبالنسبة للبي أنا عندي هنا b power 4، وهنا بنلاحظ b power 1، بس عادة ال1 لا يكتب. يعني أي حرف يجيكم بدون ما يكون له مكتوب أي باور نعرف إنه هو أساسا باور 1، فبنأخذ طبعا هنا إيش b power 1 and open البارنتسز وبنفتح القوس. وزي ما ذكرت سابقا إنه هذا هو يعتبر الإيش الجي سي اف اللي هو الجريتست كومن فاكتور لهذا المقدار الجبري. الآن بنعمل عملية تقسيم divide الفيرست تيرم over الجي سي اف. هنا طبعا بدنا ننتبه على الإشارات، معظم أخطاء الطلاب بالإشارات، فركزوا معي بالنسبة للإشارات. هنا negative divided by negative will give us positive، وطبعا البوزيتيف هنا ما بينكتب، إذا في الحد الأول ما بينكتب البوزيتيف، بس هنعرف إنه negative divided by negative positive. 15 divided by 5 3، و a power 5 divided by a power 2 a power 5 divided by a power 2 هنا بنطرح، لو بتتذكروا احنا في قسمة الباورز بنطرح الباورز بيعطينا a power 3. b power 4 divided by b power 1 b power 4 divided by b power 1 هنا في power 1 تعطينا b power 3 لأنه طرحنا الباورز 4 minus 1 3. الآن نيجاتيف هنا معظم أخطاء الطلاب، فركزوا معي رجاء. نيجاتيف divided by negative will give us positive. انتبهوا، نيجاتيف divided by negative تعطينا positive. 5 divided by 5 1. a square divided by a square 1. b divided by b 1. هنا بنلاحظ انه هذا هو نفسه 5a squared b، وهنا 5a squared b، فهذا تقسيم هذا يعني هذا المقدار تقسيم نفسه بمعنى. فايش راح نكتب هنا 1 and close البارنثيسز. جزء كبير من الطلاب بينسى هنا يكتب ال1، وهذا خطأ كبير وشائع بين حقيقة الطلاب، بيحسب انه هنا خلاص ما في شيء زيرو. لا، هنا 5a squared b divided by 5a squared b 1.